ستار العيوب غفار الذنوب اغفر خطايانا صغيرنا وكبيرنا يا بديع السماوات يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم